السلام عليكم. لو انت فني صيانة او بتستخدم طبعات ابسون بشكل احترافي او عندك طبعة ابسون، فاكيد قابلتك مشكلة علبة العادم او المينتيننس بوكس، والرسالة اللي بتوقف الطبعة دي وتخليك مضطر تغير الشريحة او تشتري علبة جديدة. النهاردة معانا حل عملي بيوفر عليك الوقت والتكلفة، وهو تشيبلس مينتيننس بوكس. السوفت ده بيلغي الاعتماد على شريحة علبة العادم في الموديلات اللي السي 9345 أو البي اكس ام بي 9، وبيوفر حل مناسب للفنيين ومراكز الصيانة اللي بيشتغلوا على طبعات إبسون بشكل يومي. حابب أقول لكم على أشهر الموديلات المدعومة: الإبسون الإي تي 5850 والإي تي 5880 وال6570 وال6580 وال15150 وال15160، بالإضافة لموديلات تانية كتير بتستخدم نفس علبة العادم دي. طيب، ايه بقى المميزات اللي انت هتاخدها من التشيبلس ده؟ اول ميزة، هتقلل تكلفة الصيانة المرتبطة باستبدال شريحة علبة العادم في كل مرة. يعني مش كل شوية هتغير علبة عادم او هتغير الشريحة. تاني حاجة، هتوفر وقتك. تالت حاجة، لو انت مركز صيانة كبير والفنيين بيتعاملوا مع عدد كبير من الطبعات، فانت بتريح دماغك بموضوع التشيب ليست ديت. رابع حاجة، ان التشيب ليست ديت بيدعم مجموعة كبيرة من طبعات الإبسون اللي فيها المينتيننس بوكس ديت، او اللي انت بتقفل لها شريحة العادم دي، والتفعيل بيكون بسيط. وطبعا احنا بنوفر دعم فني في حالة احتجت اي مساعدة او اي حاجة في التشغيل. اما بقى لو شغلك في صيانة طبعات ابسون، فالسوفت ده ليك كمهندس هيكون اضافة قوية طبعا، لانك انت بكده بتوفر على العميل حاجات كتيرة جدا، وبتوفر عليه فلوس كتيرة، وبتوفر عليه مجهود او بيدور ان هو يدور على الشريحة، يعني علشان يركبها والكلام من ده. وانا معاكم لو في اي طلبات واي دعم فني واي استفسارات. تواصلوا معانا على 011 211 911 10. شركة دارك فير دايما الحل عندها، ودايما احنا عندنا كل جديد. يا رب كل الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تشيروه في كل مكان، عشان اخواتنا الفنيين والمهندسين كلهم يستفادوا بالموضوع ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.